السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نتكلمو في لا كونجيغيزون ونتكلمو بالضبط في لو باسي كومبوزي، كيفاش نصرفو واحد الفيرب اون فرونسي او باسي كومبوزي يعني في الماضي. إن شاء الله نبدأ على بركة الله. لو باسي كومبوزي. Pour le passé composé, on a besoin des auxiliaires être et avoir au présent. يعني قبل ما نكونجيغي واحد الفيرب او باسي كومبوزي خصني نكون ديجا عارف l'auxiliaire être au présent et l'auxiliaire avoir au présent. غادي نحاول نقراهم ensemble. Alors l'auxiliaire être au présent. Je suis هذاك suis هو être. Tu es عاود هذاك est هو être. Je suis, tu es, il est, elle est, on est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. هذا خصني نكون حافظه اورالمون او بار اكري، حافظه شفويا وكتابيا. بالنسبه لافوار جي عاود هذاك اي هو افوار. جي تيا هذيك اس هو افوار اللي بالحمر دائما. الوغ جو ريبيت avoir au présent. J'ai, tu as, il a, elle a, on a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. هادو خصهم يكونوا محفوظين كما قلت، محفوظين مزيان اورالمون شفويا و باريكري وكتابيا. لأن في الباسي كومبوزي كنحتاجو لوكسيلار être et avoir au présent كنزيدو عليهم لو بارتيسيب باسي دي فيرب. بارتيسيب باسي دي فيرب كونجوغي. دابا نشوفو لو بارتيسيب باسي. شنو هي القاعده ديال لو بارتيسيب باسي؟ بارتيسيب باسي هو لو فيرب ملي كنكونجوغيه فواحد لو طون كومبوزي بحال الباسي كومبوزي كتولي سميتو بارتيسيب باسي، مكيبقى سميتو فيرب. لي فيرب دو بروميي جروب هادي ان جي كتسمى بروميي جروب. الوغ ان جي سيتادير بروميي جروب. لي فيرب دو بروميي جروب هما لي فيرب اللي كيساليو افيك او ار. مي ملي كنكونجوغي شي فيرب منهم باسي كومبوزي كنحتاج البارتيسيب باسي ديالو، هاد او ار كترجع غير او اكسون. بحال كانت مونجي ب او ار غتولي مونجي باكسون، الا كانت بارلي ب او ار تولي بارلي باكسون، الا كانت ديسيني ب او ار تولي ديسيني باكسون الى اخره. دوزيام جروب هو اللي كيسالي ب اي ار. وفي البارتيسيب باسي في الباسي كومبوزي هاد اي ار كنخليوها كنرجعوها اي، بحال فينير تبقى فيني، ريفليشير ريفليشي، غراندير غراندي الى اخره. الا كان تروازيام جروب عنده بزاف ديال الحالات، كاين فيه ار او، كاين لي فيرب اللي كيساليو ب ار او ديال التروازيام، كاينين لي فيرب اللي كيساليو بواغ او اي ار، كاينين لي فيرب اللي كيساليو بواغ يعني او اي ار او. اي وحده في هادو تقريبا ما عدا دوك لي فيرب ايريغولي، اي وحده في هادو بالنسبه اون جينيرال كنحذفوها وكنعوضوها ب او. يعني هنا كنحذفو ار او نعوضوها ب او، هنا كنحذفو او اي ار نعوضوها ب او، وهنا كنحذفو او اي ار او نعوضوها ب او. كيما قلت كاينين لي زيكسيبسيون، كاينين لي فيرب ايريغولي اللي كيساليو بهادو وهما البارتيسيب باسي ديالو في شكل واحد اخر، ولكن حنا كنعطيو القاعده تقريبا العامه. اذا حنا عرفنا لوكسيلار اتر اي افوار او بريزون وعرفنا القاعده ديال البارتيسيب باسي. مانتنو غادي نشوفو لي فيرب دو لوكسيلار اتر، لان كيما قلنا في القاعده الاول في الباسي كومبوزي كتحتاج اتر و افوار، ولكن المتعلم باش غادي يعرف بان واش محتاج مثلا اتر في هذا الفيرب بالضبط او لا محتاج افوار، هو اللي غادي نشوفو. اول حاجه بالنسبه لي فيرب دو لوكسيلار اتر عندنا اولا ا اللي كانت فيرب اوردينير. كاينين واحد 15 ديال لي فيرب عاديين هادو كلهم كيتكونجوغاو اتر، غادي نشوفوهم بحال aller partir venir revenir arriver. هنا venir راه مسطر على اي ار لا تيرمينيزون وحدها او، يعني هنا واخا هي كتسالي ب اي ار حنا كنديرو لها او لانها تروازيام ماشي دوزيام. كذلك revenir نحذفو اي ار ونعوضوها ب او. نزيدو devenir حتى هي نحذفو اي ار ونعوضوها ب او. tomber rester passer entrer sortir monter descendre naître mourir. بالنسبه لناتر لو فيرب ناتر يعني ولد بمعنى تال،
هو كامل البارتيسيب باسي ديالو هو ني، يعني ني ان او اكسون. وبالنسبة للموغيغ حتى هو كيسالي بإي ار ولكن تخوازيام. موغ كترجع موغ ام او ار تي. هادو اللي كانت فيرب اوردينير كلهم كيمشيو باتر. يعني الا بغيت نكونجيغي اي واحد فيهم باسي كومبوزي غادي نقول جو سوي، جو سوي الي، جو سوي الي، جو سوي بارتي، جو سوي فوني، جو سوي ريفوني، ولا تيي ولا إلي ولا نو سون. هذا أ. شوفوا دابا بي. بي تو لي فيرب برونومينو، جميع لي فيرب برونومينو. شنو هما لي فيرب برونومينو؟ لي فيرب برونومينو هما اللي كيبداو بسو ولا باس ابوستروف. سو بحال سو لافي، و اس ابوستروف بحال صابيي. بحال مثلا سو لافي الا بغينا نديرها في الباسي كومبوزي نحاول نديرها اورالمون غادي نقول جو مو سوي لافي، جو مو سوي لافي. ها هو فيها سوي اتر، tu t'es lavé، il s'est lavé، nous nous sommes lavés. S'habiller نفس الشيء، je me suis habillé، je me suis habillé، tu t'es habillé، il s'est habillé، nous nous sommes habillés. يعني لي فيرب برونومينو كاملين اللي كيبداو بسو ولا باس ابوستروف كلهم كيتكونجيغاو باتر في الباسي كومبوزي. شوفوا دابا السي تو لي فيرب دو لا فوا باسيف، جميع لي فيرب ديال لا فوا باسيف. لا فوا باسيف هو المبني للمجهول. اول حاجه غادي نشوفوا لا فوا اكتيف قبل ما نشوفوا لا فوا باسيف. لا فوا اكتيف هو يعني واحد لا فراز كيكون فيها السوجي بلس فيرب بلس سي او دي. سي او دي بحال قلتي مفعول به بالعربيه، بحال جو مونج اون بوم، جو مونج كوا اون بوم. جو هو السوجي، مونج فيرب، اون بوم سي او دي، جو مونج كوا اون بوم. هاد لا فراز نحولوها لا فوا باسيف في بي، يعني كنبداو بداك لو سي او دي اللي فوق. كاين بطبيعة الحال هنايا ما سميتوش سي او دي، سميتو لو سوجي باسيف، يعني غير باش نعرفو فين كيجي. ملي كنبداو لو سي او دي هو الاول، بلوس لوكسيليير اتر، بلوس البارتيسيب باسي ديال الفيرب اللي الفوق، بلوس باغ، هذيك باغ جبناها من عندنا، بلوس لو سوجي. لو سوجي اللي كان هو الاول، رجع دابا هنايا هو الاخر. ها هو لو سوجي في لافوا اكتيف كان هو الاول، وهنا فين رجع لو سوجي في لافوا باسيف رجع هو الاخر. نعطيو اكزومبل، واحد المثال. لا بول بيكور لي غران. لا بول هو السوجي، هذا لافوا اكتيف، بيكور فيرب، بيكور كوا لي غران، يعني الدجاجة يعني كتنقب الحبوب لي غران. نحولها لافوا باسيف نقول لي غران سون بيكوري باغ لا بول. لي غران هي السي او دي، هذيك السون اللي هي مسطر عليها سوليني ودينوطر كولور هو لوكسيليير اتر، هي مكتوبة تحت منا. بيكوري هو البارتيسيب باسي ديال بيكور اللي الفوق، بلوس باغ هي باغ، بلوس لا بول اللي كانت هي لو سوجي. إذن في لافوا باسيف دائما عندنا لوكسيليير اتر، مكاينش افوار. دابا بقى لينا نشوفو لاكور افيك لوكسيليير اتر، يعني ملي كنكون عندنا لوكسيليير اتر ديال هاد الحالات اللي شفنا كاملين كنطبقو فيهم واحد لاكور. شنو هو لاكور؟ لاكور هو ان مثلا في الماسكولين سانغولي، الا كان عندي الماسكولين سانغولي بحال إل اللي هو ولا، كتكون عاديه، يعني الفيرب ديالو كيكون مكون من اوكسيليير بلس بارتيسيب باسي كيما قلنا. لوكسيليير يعني اتر ولا افوار بطبيعة الحال بلس البارتيسيب باسي ديال الفيرب. مي الا كان لو فيمينا سانغولي حتى هي عندها اوكسيليير بلس بارتيسيب باسي بلس او، كنزيد داك الاو العلامه ديال الفيمينا. بحال مثلا لو فيرب الي غنقول إلي الي، إلي طالي افيك او اكسون. ولكن ملي غادي نقول ال ديال الفيمينا إلي طالي او اكسون نزيد لها او. الا كان لو ماسكولين بلوريال بلس اس، اوكسيليير بلس اس، بحال باغ اكزومبل ils sont allés، ils sont allés او اكسون اس. الا كان لو فيمينا بلوريال auxiliaire plus participe passif plus ES بحال elles sont allées، E accent plus ES. هذا لاكور. نتمنى تكونوا استفدتوا شويه معنا. ما تبخلوش علينا بواحد جيم ان كومونتير، فضلا وليس امرا. يرجى الاشتراك في القناه مع تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.